سرحان يشرب القهوة في الكافيتيريا. محمود درويش. يجيئون أبوابنا البحر، فاجأنا مطر، لا إله سوى الله، فاجأنا مطر ورصاص، هنا الأرض سجادة والحقائب غربة. يجيئون فلتترجى الكواكب تأتي بلا موعد، والظهور التي استندت للخناجر مضطرة للسقوط. وماذا حدث؟ أنت لا تعرف اليوم، لا لون، لا صوت، لا طعم، لا شكل. يولد سرحان ويكبر سرحان، يشرب خمرا ويسكر، يرسم قاتله ويمزق صورته، ثم يقتله حين يأخذ شكلا أخيرا ويرتاح سرحان. سرحان، هل أنت قاتل؟ ويكتب سرحان شيئا على كم معطفه، ثم تهرب ذاكرة من ملف الجريمة، تهرب، تأخذ منقار طائر وتأكل حبة قمح بمرج ابن عامر، وسرحان متهم بالسكوت، وسرحان قاتل. وما كان حبا، يدان تقولان شيئا وتنطفئان، قيود تلد، سجون تلد، مناف تلد، ونلتف باسمك. ما كان حبا، يدان تقولان شيئا وتنطفئان. ونعرف كنا شعوبا وصرنا حجارة، ونعرف كنا بلادا وصرت دخان، ونعرف كنا شعوبا وصرنا حجارة، ونعرف كنت بلادا وصرت دخان، ونعرف أشياء أكثر. نعرف، لكن كل القيود القديمة تصير أساور ورد، ونلتف باسمك. ما كان حبا، يدان تقولان شيئا وتنطفئان، وسرحان يكذب حين يقول رضعت حليبك. سرحان من نسل تذكرة، وتربى بمطبخ باخرة لم تلامس مياهك. تربى بمطبخ باخرة لم تلامس مياهك. ما اسمك؟ نسيت. وما اسم أبيك؟ نسيت. وأمك نسيت. وهل نمت ليلة أمس؟ لقد نمت دهرا، حلمت كثيرا. بماذا؟ بأشياء لم أرها في حياتي وصاح بهم فجأة. لماذا أكلتم خضارا مهربة من حقول أريحة؟ لماذا شربتم زيوتا مهربة من جراح المسيح؟ وسرحان متهم بالشذوذ عن القاعدة. رأينا أصابعه تستغيث، وكان يقيس السماء بأغلاله. زرقة البحر يزجرها الشرطي، يعاونه خادم آسيوي. بلاد تغير سكانها والنجوم حصى. وكان يغني مضى جيلنا وانقضى، مضى جيلنا وانقضى. وتناسل فينا الغزاة، تكاثر فينا الطغاة، دم كالمياه وليس تجففه غير صورة عم وقبعة الشرطي وخادمه الآسيوي. وكان يقيس الزمان بأغلاله. سألناه: سرحان، عما تساءلت؟ قال: اذهبوا. فذهبنا إلى الأمهات اللواتي تزوجن أعداءنا. سألناه: سرحان، عما تساءلت؟ قال: اذهبوا. فذهبنا إلى الأمهات اللواتي تزوجن أعداءنا، وكنا ينادين شيئا شبيها بأسمائنا، فيأتي الصدى حرسا. ينادين قمحا، فيأتي الصدى حرسا. ينادين عدلا، فيأتي الصدى حرسا. ينادين يافا، فيأتي الصدى حرسا. ومن يومها كفت الأمهات عن الصلوات، وصرنا نقيس السماء بأغلالنا. وسرحان يضحك في مطبخ الباخرة، يعانق سائحة
والطريق بعيد عن القدس والناصرة، وسرحان متهم بالضياع وبالعدمية. وكل البلاد بعيدة، شوارع أخرى اختفت من مدينته، أخبرته الأغاني وعزلته ليلة العيد أن له غرفة في مكان. ورائحة البن جغرافيا، وما شردوك وما قتلوك، أبوك احتمى بالنصوص وجاء اللصوص، ولست شريدا ولست شهيدا، وأمك باعت ضفائرها للسنابل والأمنيات. وفوق سواعدنا فارس لا يسلم، وشم عميق، وفوق أصابعنا كرمة لا تهاجر، وشم عميق، خطى الشهداء تبيد الغزاة، نشيد قديم، ونافذتان على البحر يا وطني تحذفان المنافي، وأرجع حلم قديم جديد. شوارع أخرى اختفت من مدينته، أخبرته الأغاني وعزلته ليلة العيد أن له غرفة في مكان. ورائحة البن جغرافيا، ورائحة البن يد، ورائحة البن صوت ينادي ويأخذ، رائحة البن ومئذنة ذات يوم تعود. ورائحة البن ناي تزغرد فيه مياه المزاريب، ينكمش الماء يوما ويبقى الصدى، وسرحان يحمل أرصفة ونوادي ومكتب حجز التذاكر. سرحان يعرف أكثر من لغة وفتاة، ويحمل تأشيرة لدخول المحيط وتأشيرة للخروج، ويحمل تذكرة لدخول المحيط وتأشيرة للخروج. ولكن سرحان قطرة دم تفتش عن جبهة نزفتها، وسرحان قطرة دم تفتش عن جثة نسيتها. وأين؟ ولست شريدا ولست شهيدا، ورائحة البن جغرافيا، وسرحان يشرب قهوته ويضيع. هنا القدس، يا امرأة من حليب البلابل، كيف أعانق ظلي وأبقى؟ خلقت هنا وتنام هنا، مدينته لا تنام وأسماؤها لا تدوم، بيوت تغير سكانها ونجوم حصى، و5 نوافذ أخرى و10 نوافذ أخرى تغادر حائط وتسكن ذاكرة، والسفينة تمضي، وسرحان يرسم شكلا ويحذفه طائرات، ورب قديم ونابالم يحرق وجها ونافذة ويؤلف دولة. هنا القدس، يا امرأة من حليب البلابل، كيف أعانق ظلي وأبقى؟ ولا ظل للغرباء مساء يرافقهم، والمساء بعيد عن الأمهات قريب من الذكريات. وسرحان لا يقرب الصحف العربية، لا يعرف المهرجانات والتوصيات، فكيف إذا جاءه الحزن؟ فكيف إذا جاءه الحزن؟ كيف تقيأ؟ وما القدس والمدن الضائعة سوى ناقة تمتطيها البداوة إلى السلطة الجائعة؟ وما القدس والمدن الضائعة سوى منبر للخطابة ومستودع للكآبة؟ وما القدس إلا زجاجة خمر وصندوق تبغ، ولكنها وطني. من الصعب أن تعزل عصير الفواكه عن كريات دمي، ولكنها وطني. من الصعب أن تجدوا فارقا واحدا بين حقل الذرة وبين تجاعيد كفي، ولكنها وطني. لا فوارق هذا المساء، لا فوارق بين المساء الذي يسكن الذاكرة وبين المساء الذي يسكن الكرملة، ولكنها وطني. في الحقيقة والدم متسع للجميع، وخط الطباشير لا يكسر المطر المقبل. هنا القدس، كيف تعانق حريتي في الأغاني عبوديتي؟ كيف تعانق حريتي في الأغاني عبوديتي؟ وسرحان يرسم صدرا ويسكنه، وسرحان يبكي بلا ثمن ووساء، ويشرب قهوته ويضيع، يمزق غيما ويرسله في اتجاه الرياح. وماذا؟ هنالك غيم شديد الخصوبة،
لا بد من تربة صالحة. أتذهب صيحاتنا عبثا؟ أكلت، شربت، ونمت، حلمت كثيرا، أفقت، تعلمت تصريف فعل جديد. هل الفعل معنى بآنية الصوت أم حركة؟ وتكتب ضاد ض قاف صاد عين وتهرب منها لأن هدير المحيطات فيها ولا شيء فيها، ضجيج الفراغ، حروف تميزنا عن سوانا. طلعنا عليهم طلوع المنون فكانوا هباء وكانوا سدى. سدى نحن هم يحرثون طفولتنا ويصكون أسلحة من أساطير أعلامهم لا تغني، وأعلامنا تجهض الرعد. نقصفهم بالحروف السمينة ض ض صاد قاف عين، ثم نقول انتصرنا. وما الأرض؟ ما قيمة الأرض؟ أتربة ووحول نقاتل أو لا نقاتل؟ حروف تميزنا عن سوانا. طلعنا عليهم طلوع المنون فكانوا هباء وكانوا سدى نحن هم يحرثون طفولتنا ويصكون أسلحة من أساطير أعلامهم لا تغني وأعلامنا تجهض الرعد. نقصفهم بالحروف السمينة ض ض صاد قاف عين، ثم نقول انتصرنا. وما الأرض؟ ما قيمة الأرض؟ أتربة ووحول نقاتل أو لا نقاتل؟ ليس مهما سؤالك ما دامت الثورة العربية محفوظة في الأناشيد والعيد والبنك والبرلمان، وتعرف أن الغزاة عصي بأيدي المماليك، وتعرف أن الغزاة عصي بأيدي المماليك. تكتب ض قاف صاد عين، تمزق غيما وترسله في اتجاه الرياح. وماذا؟ هنالك غيم شديد الخصوبة، لا بد من تربة صالحة. وتمضي السفينة تبقى غريبا. جراحك مطبعة للبلاغات والتوصيات، وبأسك تنتصر الأبجدية. جراحك مطبعة للبلاغات والتوصيات، وباسمك تنتصر الأبجدية. باسمك يجلس عيسى إلى مكتب ويوقع صفقة خمر وأقمشة ويحيي العساكر. باسمك تحفظ في خيمة وتعلب في خيمة. لا هوية إلا الخيام. إذا احترق ضاع منك الوطن. لا هوية إلا الخيام، إذا احترقت ضاع منك الوطن. وباسمك تأتي وتذهب، باسمك حطين تصبح مزرعة للحشيش، وثوارك السابقون سعاة بريد. وباسمك لا شيء. يأتي القضاة يقولون للطين كن جبلا شامخا فيكون، يقولون للترعة انتفخي أنهرا فتكون. وتكتب ض ض صاد عين قاف، تمزق غيما وترسله في اتجاه الرياح. وماذا؟ هنالك غيم شديد الخصوبة، لا بد من تربة صالحة. أتذهب صيحاتنا عبثا؟ وليست خيامك ورد الرياح، وليست مظلات شاطئ تدجج بأعمدة الخيمة. احترقي يا هويتنا، تدجج بأعمدة الخيمة. احترقي يا هويتنا. صاح لاجئ وسرحان يشرب قهوته للجليل مزايا كثيرة، ويحلم يحلم يحلم. الجليل. ومن كف يوما عن الاحتراق عار أصابعه للضماد وصرح للصحفيين وللعدسات جريح أنا يا رفاق، ونال وساما وعاد وسرحان. ما قال جرحي قنديل زيت، وما قال صدري شباك بيت، وما قال جلدي سجادة للوطن، وما قال شيئا. أتذهب صيحاتنا عبثا؟ كل يوم نموت وتحترق الخطوات وتولد عنقاء ناقصة، ثم نحيا لنقتل ثانية. يا بلادي نجيئك أسرى وقتلى وسرحان، كان أسير الحروب وكان أسير السلام.
على حائط السبي يقرأ أنباء ثورته خلف ساق مغنية، والحياة طبيعية، والخضار مهربة من جباه العبيد إلى الخطباء. وما الفرق بين الحجارة والشهداء؟ وسرحان كان طعام الحروب وكان طعام السلام. على حائط السبي تعرض جثته للمزاد. وفي المهجر العربي يقولون: ما الفرق بين الغزاة وبين الطغاة؟ وسرحان كان قتيل الحروب وكان قتيل السلام. على حائط السبي يصطدم العلم الوطني بأحذية الحرس الملكي. وحربك حربان، حربك حربان. سرحان: لا شيء يبقى ولا شيء يمضي، لا شيء يبقى ولا شيء يمضي. اغتربت، لجأت، عرفت، ولست شريدا ولست شهيدا. خيامك طارت شرارة وفي الريح متسع. هل قتلت؟ ويسكت سرحان، يشرب قهوته ويضيع، ويرسم خارطة لا حدود لها، ويقيس الحقول بأغلاله. هل قتلت؟ وسرحان لا يتكلم، يرسم صورة قاتله من جديد، يمزقها ثم يقتلها حين تأخذ شكلا أخيرا. قتلت؟ ويكتب سرحان شيئا على كم معطفه، ثم تهرب ذاكرة من ملف الجريمة، تأخذ منقار طائر وتزرع قطرة دم بمرج بن عامر. قتلت؟ ويكتب سرحان شيئا على كم معطفه، ثم تهرب ذاكرة من ملف الجريمة، تأخذ منقار طائر وتزرع قطرة دم بمرج بن عامر. محمود درويش.